في عز ما الأهلي هيلعب مباراته الافتتاحية مع انتر ميامي في كأس العالم للأندية، إلا إن الزملكاوية مصرين إن هم يخلونا نتكلم في حاجات تانية خارج الحدث الكبير اللي إحنا رايحين له. خالد غندور بيقول لك انفانتينو في هو ما كان بيستقبل ماسكرانو و جوزيه روبيرو المدير الفني للنادي الأهلي، وماسكرانو المدير الفني لإنتر ميامي، كان بيستقبلهم وقالوا كل واحد كلمة وكان بيكشف عن الكأس بتاعة كأس العالم للأندية. فطبعا يعني دي يعتبر ده تدشين للمباراة الافتتاحية، والراجل بيتكلم كلمتين للتاريخ. فالبطولة دي أول مرة تتنظم. الطبيعي إن هو يتكلم عن الزمالك ولا يتكلم عنك ولا يتكلم عن مين؟ طبيعي إن هو يتكلم عن النادي الأهلي. أنت زعلان ليه يا أستاذ خالد؟ يا كابتن خالد، أنت زعلان ليه؟ يعني إيه اللي يزعلك في كده؟ دي حاجة أولا مبدئيا كده يعني، دي حاجة ما تزعلكش، لأنه إحنا أصحاب الحدث. هيتكلم عن النادي الأهلي فقط، هيتكلم عنك أنت ليه؟ أنت مش مشارك، ولا أنت أصلا بطل لأي بطولة تأهلك للكلام ده. ده مبدئيا. طيب الجزء الثاني، الكابتن هيثم فاروق بيقول لك إنه صفقة القرن الحقيقية اللي الزمالك عملها لما خد كابتن حسام حسن وإبراهيم حسن في صفقة انتقال حر بعد ما جددوش مع الأهلي. طيب انا عايز بس اقول لك، يعني انا مش هقول لك ان هو ما كانتش صفقه قرن، ولا مش هقول لك مش عارف ايه، لا انا هقول لك ان انا ممكن امشي معاك في الكلام شويه، ان كانت صفقه قويه فعلا. ولكن انا عايز اقول لك ان الكابتن حسام حسن لما اتنقل للزمالك كان عنده 34 سنه، كان عنده 34 سنه، ولعب مع الزمالك 110 ماتش، جاب 57 هدف، وجاب بطولات مع الزمالك 3 دوري وكاس مصر واثنين سوبر مصري، وواحده طبعا بطوله افريقيا والسوبر الافريقي بتاعها. تمام. فهو فاز ببطولات كويسه جدا مع الزمالك. ولكن انا عايز اقول لك هو كان بالنسبه لكم ده طفره، بس انا عايز اقول لك ده كان عنده 34 سنه واحنا ما رضناش نجدد معاه، او الاداره ساعتها والكابتن ثابت البطل رحمه الله عليه قالوا يا حسام انت هنجدد سنه بسنه. ده الكلام اللي قيل، محدش اعترض عليه على فكره، انه هتجدد سنه بسنه يا حسام. وابراهيم خلاص كده احنا مش هنجدد تاني ليه، فخلاص احنا اتجينا معانا هتجدد سنه بسنه. هو مرضيش، قال لا انا عايز اجدد انا واخويا وسنه لا، يعني انا عايز عقد اكبر. فطبعا النادي قال خلاص احنا في مرحله احلال وتجديد، خلاص خلاص يا عم شوف مصلحتك. راح مضى للزمالك، او راح العين الاماراتي تقريبا 6 شهور، وبعد كده رجع تاني على الزمالك في صفقه انتقال حر، وقعد معاهم من 2000 ل 2004، وخد بطوله افريقيا وخد 3 دوري وكاس مصر وايه، ويعني خد بطولات يعني كويسه معاه. هو بالنسبه لكم اثر في الفتره دي في مستوى الزمالك، وانا عايز اقول لك ان هو كان صفقه كويسه جدا للزمالك، بس مش صفقه القرن يا كابتن. صفقه القرن الاهلي كان سابقكم بخطوه قبل كده لما خد رضا عبد العال وهو عنده 28 سنه، سنه 93، ولعب في الاهلي 5 سنين. دي صفقه القرن. صفقه القرن لما ناخد امام عاشور، عنده 27 سنه دلوقتي، احنا عارفين هو 25 سنه، وبقاله سنتين دلوقتي بيلعب في الاهلي ومتالق وما شاء الله عليه يعني. وشوف البطولات، يعني لو حسام خد 10 بطولات وعنده 34 سنة، اللي عنده 25 سنة ده هيلعب له لا يقل عن 7 8 سنين في الأهلي، يعني هيعمل تاريخ كبير جدا إن شاء الله. زيزو دلوقتي اللي لسه منتقل حديثا للنادي الأهلي عنده 29 سنة حاليا، من مواليد 96. فالموضوع هنا انت ما فيش حاجه اسمها صفقه القرن، الاهلي دايما سابقكم بخطوه واثنين وثلاثه. كان عاملها قبل حسام، قبل حسام كان في رضا عبد العال، وبعد حسام في كتير، في كتير. بس هنقول من اقوى الصفقات اللي اتعملت في الفتره اللي فاتت دي امام وزيزو حاليا، ولسه زيزو كمان هيبان في الفتره الجايه ان شاء الله. ده كان ردي عليك يا كابتن هيثم. ولحد هنا انا خلصت الفيديو بتاعي. لو لسه بتتابعني لغايه دلوقتي ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.